عسلامة عسلامة البنات، رجعت لكم اليوم في فيديو جديد، recette جديدة ان شاء الله تعجبكم. اليوم جيتكم باش نعملوا مع بعضنا صحين يويو للعشوية مع قهوة عربي يعمل 66 كيف. اول حاجة باش نبداو بها هي الشحور، نطيبوه ونخليوه على جنب. لهنا ديما الكمية متاع السكر شطرها ماء. انا عبيت الززوة هذيك كما تشوفوها سكر وشطرها ماء، لقشة قارص ورشة ملح. لهنا كيفاش تعرفوا الشحور طاب؟ كي القارص هذيك تولي تلمع وتيبس اللقشة هذيك، معناها راهو طاب. ما ياخوش منكم quantité صغيرة، معناها بين درجين ربع ساعة طيب. باهي، لهنا لليويو خذيت عظمتين، sachet سكر vanillé. هنا بكعبتين عظم تنجموا تعملوا صحين يويو، أكثر من صحن ما شاء الله. باهي، خذيت 4 مغارف سكر، عظمتين، sachet سكر vanillé، 4 مغارف سكر. العطرشية قد ما تحبوا، معناها بين 4 5 مغارف. تنحي ريحة العظام وتعطي مطعم بنين برشا في اليويو. لهنا ركزتهم مليح. بعديك باش نحطو الخميرة. حطيت شطر باكو انا لهنا، شطر باكو خميرة، ونركضو كيف كيف. بعديك نحطو الزيت. الزيت اختياري، لو تحبوا تحطوا زيت العادي نباتي والا زيت زيتونة. انا لهنا حطيت زيت زيتونة، حطيت بين 11 مغرفة 12 مغرفة هكاكا. وتنجموا راهو تعملوا quantité اقل، اللي يحب يعمل عظمة واحدة باش فيسع فيسع يحضر لكم وما ياخوش منكم برشا وقت، تقسموا المقادير الكل على زوز. اللي يحب اكثر يدوبل المقادير. لهنا خديت كعبة yaourt naturel، مغرفتين هو normalement، انا حطيتها الكل déjà، هي الكعبة تجي مغرفتين، معناها مكونين بالكدا. الفارينة لهنا غربلت زوز كيسين كبار وحضرتهم على جنب، ونزيد بشوية بشوية الفارينة. انا استحقيت اكثر، من بعد زدت الفارينة، استحقيت اكثر من زوز كيسين. او كأنتوما غربلوا بحذاكم كيما نقول 500 جرام فارينة، وتمشي وتزيد تمشي وتزيد. من الاول تلمها هكا بال fouet ولا بمغرفة لوح باش ما تلصقش في يديك العجينة. من بعد كي تبدا تتلم بشوية بشوية نجمو نستعملو يدينا. او كالفارينة قاعدة نزيد بشوية بشوية. لهنا حسيتها مازلت تستحق، قعدت كل مرة نزيد شوي. لهنا c'est bon الفارينة يمكن استعملت قريب 500 جرام يمكن. حاسلوا الفارينة عينكم ميزانكم، فما اللي تشرب فما اللي ما تشربش، كل فارينة وكيفاش. لهنا تلمت لي c'est bon، هاكم تشوفوا فيها ما شاء الله كيفاش. باش نخليها كي ترتاح شوية قبل ما نبدا نخدمها وقبل ما نحلها. لهنا عندي لكم astuce بالحق جربتها المرة هذيا ما شاء الله مشيت معايا بالقدام. في العادة احنا كي نجيو باش نقليو اليويو يعمل كشيكش برشا de telle façon، معناها انت ما عادش تنجم تشوف حتى في القلايه باش تقلب الكعبات ما عادش تنجم تشوفهم مليح. لهنا شنيا تعملوا كي نجي باش نحل اليويو؟ ندهن ال plan اللي باش نخدم عليه بالزيت. انا لهنا دهنته بالزيت زيتونه، بالحق فكرة ناجحة. كي جيت بعديك نقلي في اليويو ما عمليش لك شيك شكاية برشا وتغطت معناها القلايه وما عادش نشوف، لا حاجة خفيفة قليله قليله على الاخر. هذه l'astuce نتاع الزيت. في العادة يقول لك حط القشرة نتاع العظم في القلايه ارماها باش ما تعملكش الكشاكش، كل واحد شنيا يقول. اما فكرة الزيت هذه تحل اليويو على الزيت في ال plan de travail نتاعك اللي باش تخدم عليه، فكرة ناجحة برشا. به انا لهنا راني ما عنديش القالب نتاع اليويو، استعملت راهو كيس وخطا صغيرون باش نقبت بيه. على ذاك الشكل ما تركزوش معاه برشا. كهو لهنا حطيت نقلي في كعبة اليويو متاعي. الزيت باهي، الزيت ما لازموش يكون حامي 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 سخون برشا. علاش؟ يطيبلكم اليويو من برا ويقعد ني ومعجن من داخل. الزيت لازم يكون متوسط درجة الحرارة متاعو، كي هو يبدا ماشي باش يسخن بالقدا احنا نرميو الكعبات، ما تخافوش راهو ما يشربلكمش الزيت. لهنا ال yaourt naturel يخليه يجي هشوش ما شاء الله اليويو. لهنا هاكا قليتهم، اما انا زودت لهم شوية في القليان، خليتهم يعني خفت من داخل باش ما يجينيش ناي، خليتهم بالحق ياخذوا راحتهم وما قليتهمش على الغاز، قليتهم على الغاز اللي بالضوء ذا، معناها في راحتهم قاعدين يتقلاو، مش كيما النار متاع الغاز تبدا قوية، ماذا بيكم نقصوا معناها عليه. كهو حطيتهم في كسكاس باش هكا الزيت الكل يهبط منهم، والله لا فما حتى قطرة زيت، بالحق ما يشربش الزيت جملة. ولهنا حطيت لهم الشحور، حطيتهم في وسط الشحور، كل واحد كيفاش يحب، يحبهم مشحرين برشا، انا نحبهم مشحرين. ورشيت عليهم شوية لوز. لهنا حضروا كعبة اليويو متاعنا، هاكم تشوفوا ما شاء الله كعبتين عظم وكل شيء موجود في الدار، زيت، فرينة، سكر، كل شيء موجود. عملونا قديش ال quantité ما شاء الله. انا لهنا حطيتهم في حكة باش ما يشربوش الهواء، واللي باش ناكلوهم هكا خليتهم في الطبيق هذاك. كاو انصحكم تجربوها ال recette مع قهوة العشية، en plus quantité معناها صغيرة على الاخر، معناها ما تكيدكمش في العاملين متاعها. كاو ان شاء الله الوصفات متاعي تعجبكم. ما جبتش حاجة جديدة، juste كي واحد كل مرة يجرب طريقة، معناها كي ديما يروج على الطريقة الأسهل. ان شاء الله تعجبكم يا ربي. نستنى دعمكم في قناتي على اليوتيوب يوميات صفاء تونسية. كاهو لهنا وريتكم عملت قهيوة مع كعبة اليويو. ان شاء الله يا ربي نكون خفيفة ظل عليكم، ان شاء الله روسيتاتي يعجبوكم. كاهو ان شاء الله يا ربي في فيديو جديد نتقابلوا ان شاء الله. نستنى تشجيعكم. باي باي.